تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك، أيا كان جنسك، أيا كان جنسيتك. وأهلا بيك معنا في هذه الرحلة المتعمقة إلى روائع يوم القيامة. لسه بنتكلم عن بعض الأفكار وإزاي تبدأ تفهم بعقلك عشان تحمي نفسك من أي أخطاء جايالك عن المستقبل أو عن النهايات، لأنها حتما ستؤثر على البدايات. خليني احكي لك قصه دلوقتي عشان هتكون مدخل للفقره اللي جايه والجزء اللي جاي من البرنامج. زي ما قلت لكم احنا اتكلمنا خلاص في الجزء الماضي وشفنا الحضارات القديمه واتكلمنا في بعض الاخطاء وهنتكلم في بعضها كمان الحلقات الجايه، بس هنبدا من النهارده نتعمق في بعض المصطلحات عشان نفهمها صح، ونبدا بعد كده ندخل في العملي تعمل ايه بجد عشان تبقى عايش روائع يوم القيامه، وايه هي الروائع دي. القصه دي حصلت لي في يوم من الايام لصوره من احب الصور الى قلبي، وركز معايا فيها كويس قوي. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. عايز أقول لكم إن الصورة دي بجد كانت بتسبب لي قلق وخوف كتير. كل ما يجيلي رزق، كل ما احس ان انا عمال يجيلي نعيم، كنت بحس بقلق او بحس بخوف، وكنت مش فاهم الخوف ده سببه ايه او القلق ده سببه ايه، لدرجة ان انا بقيت في مرة حسيت ان انا خايف من كتر الرزق اللي بدأ يجي، لغاية ما اكتشفت الموضوع ده وانا عمال ابحث في موضوع اليقين. كان عندي كورس اسمه سحر اليقين، كنت عمال ابحث في موضوع اليقين وايه الفرق ما بين عين اليقين او علم اليقين أو حق اليقين، والثلاث مصطلحات الخطيرة جدا دي، لغاية ما اكتشفت اكتشاف مذهل ومزلزل بمعنى الكلمة. في معلومات أو علم قد يكون ملوش إفادة أو علم لا بيضر ولا بينفع، وفي علم بيضر جدا ويخلي الإنسان ممكن بسميها معلومات مغلوطة يخليه يقعد سنين في مشاكل وهو مش منتبه، وفي علم ماشي صح وفق القوانين اللي وضعها الخالق صح، وبالتالي هذا علم يقيني. العلم اليقيني بيعمل ايه؟ بيخلي الانسان لما يفهم هذه القوانين في الحياة ويفهمها وتبقى عنده علم يقين، بيبدأ يتدرج في الوعي والإدراك لغاية ما يبدأ يشوف ويرى هذه الحقائق قدامه، فيصل إلى مرحلة اسمها عين اليقين. يعني يبقى شايف يقينا الحاجة اللي هو عارفها وفهمها. لما يتدرج أكتر بيبقى عايش حرفيا في نتائج هذا العلم، وده اللي اسمه حق اليقين. هو حق يعني وقع، حق خلاص، فحق اليقين يعني وقع بقى موجود. عشان كده في حاجة اسمها استحقاق والحق. الله عليك. فحق اليقين معناها المعلومات اليقينية اللي انت شفتها بعينيك وبرؤيتك فبقت عين يقين، الآن أصبحت حق يقين. حلو. سؤال هنا بقى، هل ينفع حد يبقى عنده علم يقين ويرى عين اليقين ويخش الجحيم أو يعيش في جحيم؟ طب تعالى كده نبص، معلش هنعمل كده تمرين بسيط مع بعض. شيل النظارات، شيل الفهم. شفت الحضارات السابقة لما كان في حاجات متاخدة من زمان، لما قعدوا يقروا النصوص أثرت عليهم ازاي؟ طب تعالى نعمل عملية سجود. أيوة، سجود. ايه ده؟ نسجد يعني؟ لا استنى، هجيلك بعد شوية على السجود، بس نعملها بعد كده اشرحها لك وانت هتفهم واحنا بنعملها. ارجع، شيل النظارات خالص، ارجع لحالة الصفر وبص على الآية تاني. ألهاكم التكاثر، وهي اسمها أصلا التكاثر. يعني ايه التكاثر؟ انسى الجنس خالص، بص عليها مجردة، خليك ساجد، يعني كله صفر، ما عندكش معلومات قديمة، ما عندكش معاني محطوطة جوه. ثانية واحدة، التكاثر معناه حاجات كتير. يعني ممكن يلهيني الإكثار من الفيديوهات على الكمبيوتر، ممكن يلهيني إكثار الفايلات الPDF والكتب، ممكن يلهيني الإكثار في الشراء. يلا
حلو ده، هات لي منه 10. صح كده؟ فألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. ثانية واحدة، انسى المعلومة القديمة عن زيارة المقابر خالص. بص على زرتم وشوف الكلمات دي بتتكرر ازاي. هتلاقي زرتم، قول الزور، قول الزور، زورة. ايه ده؟ قول الزور وزورة، تصدق؟ زرتم، عارف على فكرة بالعامية كده بنقولك انت وقفت المية في زورك او الزور، يعني حاجة جوه اللي بيعمل شهادة زور معناها بيخنق الحقيقة وبيكتمها وبيطلع عكسها. صح ولا غلط؟ فزرتم المقابر يعني كأنك كتمت وكدست وراكمت وعملت مقابر، ده اسمه زور المقابر. عشان كده افتح الدولاب بتاعك واتفرج على المقابر واللبس اللي بقالك فترة ملبستوش. افتح الفايلات على الكمبيوتر، شوف آلاف الفايلات اللي انت خليتها مقابر، المعلومات اللي عندك، الكتب اللي عندك. فاحنا من كتر التكاثر ألهينا فعملنا زور للمقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. يعني هتعرف. قلت لكم قبل كده واللي شاف الحلقة بتاعت التزكية، إذا أنت ما تعلمتش وقعدت تقرأ وتتدبر وتفكر عشان تتزكى، هيجيلك أحداث تزكيك. فمن التزكية إنك ترى، ياه أنا ما كنتش واخد بالي، أنت وصلت الآن لعين اليقين. فركز بقى، كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. ثانية واحدة كده، لو انت عندك المعلومات الحقيقية اليقينية سترى الجحيم. بالله عليك قل لي كده، لو واحد وصل ان ربنا سبحانه وتعالى يديله معلومات يقينية حقيقية عن الحياة، مش هيبقى شايف وهو ماشي ايه اللي يودي للجحيم؟ وشايف الجحيم فانا لا يمكن اقرب منه اصلا، لا يمكن اخطو خطوة ولا الشيطان يضحك عليا لحظة انه يدخلني الجحيم ده. الله عليك. وهي دي النقطة، لما انت ترى الجحيم ايه اللي هيحصل يومئذ؟ ايه يومئذ؟ ايوه، يومئذ معناها يوم تحقق الشيء. وبالتالي لما ترى الجحيم قل لي بقى كده، هتقع فيه ولا هتبقى بعيد عنه؟ فكر كده. ايوه، لما ترى الجحيم هتبعد عنه، عشان كده هتكون في النعيم. ولما هتكون في النعيم هتسأل يومئذ من كل اللي حواليك، انت كده ازاي؟ قول لي الله يخليك، انت ازاي رايق كده؟ الدنيا احداث سلبية ومحدش لاقي شغل وانت ما شاء الله رزقك ماشي كويس كده، ازاي؟ ما تقول لي انت عايش في النعيم ازاي؟ الناس مخنوقة، انت ازاي رايق؟ يا اخي جايب من الهدوء والاعصاب الهادية الرايقة دي، جايبها منين؟ عرفني. الله عليك. تسأل هنا مبني للمجهول. لكن عشان في نظارات كانت موجودة، وفي نظارات محطوط فيها ان الحياة مشقة وتعب، ونظارات محطوط فيها ان انت في الاخر سواد السواد، فاتفهمت ثم لتسألن يومئذ عن النعيم، يعني يا ويلك يا سواد ليلك، هحاسبك عن نعيم. لدرجة ان تم تأليف عليها حاجات ان الناس هيبقوا نفسهم يا ريتنا كنا فقراء. كم مرة سمعت ان الفقير حسابه ايسر من اللي معاه فلوس واللي عنده نعيم. شفت الدنيا بتتقلب ازاي؟ يعني ربنا يقول في القرآن ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض. يعني ده اصلا جزاء ايمانهم وجزاء الحاجة الرائعة اللي هم فيها، فهو اصلا واخد الجزاء الايجابي، فهيعيش الجنة هنا وهيشكر وهيبدأ يطلع حاجات خير وهيعمل اعمال اضعاف مضاعفة اللي يقدر يعملها حد فقير. فلما يروح هناك هيبقى عنده اعمال كتير رائعة، مئات الآلاف من الناس اللي تصدق عليهم وشغلهم وفتح بيوتهم وعمل حاجات إبداعات مهولة ما يقدرش حد فقير يعملها. وبالتالي هيبقى من نعيم إلى نعيم أكتر وأكتر وأكتر.
شفت لما شلنا النضارة وقعدنا بس نتدبر من غير أي معلومات مسبقة، من غير نضارات لا سودة ولا بيضة، شفت الرؤية بقت عاملة ازاي؟ وبالتالي مهم جدا جدا تكون واعي انك قبل ما تدخل تقرأ عشان فعلا تبدأ تعيش بجد الحياة اللي جاية صح، الفترة اللي جاية من حياتك لغاية الآخر، لازم تعرف ان السجود أهم فعل يتعمل. ايه السجود ده؟ يعني ننزل على الأرض كده بجسمي بالراحة. في يوم من الأيام كان عندي محاضرة، كان حاضر معايا بنوتة كده لسه في الثانوية العامة، وكنت بتكلم عن بعض المعلومات اللي محتاجة المخ يشتغل وتفكر. فراحت رافعة ايديها كده وراحت قايله لي انا عندي سؤال بقاله 2-3 مجنني، مش عارفة افهمه ومش داخل دماغي، وكل ما اسأل حد ما يعرفش يجاوبني. قلت لها ايه؟ انا بشوف في عينين المتدبرين نور كده بيبقى رهيب، ببقى عايز اقول لهم الله عليكم. قالت لي ربنا في القرآن بيقول على قصة سيدنا يوسف إن هو رأى الشمس والقمر ساجدين. طب الشمس والقمر سجدوا ازاي؟ بص كده على الصورة دي، بص على الصورة، ادي الشمس وده القمر. قول لي بالله عليك لو انت حلمت ان هما بيسجدوا هيسجدوا ازاي؟ ها فكر، هما كورة اصلا، هيسجدوا ازاي؟ فهي قالت لي طب هو لما حلم بايه؟ شافهم ازاي؟ عشان كده طلعت لهم كل آيات السجود اللي موجودة في الكتاب عشان تفهم فعل السجود الأصلي الحقيقي. عشان كده ربنا أمرنا أصلا أن ندخل الباب سجدا، أظن يعني مش هنزحف يعني. عشان كده ربنا قال لنا ألم ترى أيوة أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض. إيه ده والنجم والشجر يسجدان، يعني ينفع أراها؟ ينفع أشوفها؟ أيوة. هتلاقي بيبدأ يكبر ويكبر ويكبر وينتهي ويرجع للصفر تاني. الشجرة بتنمو وتكبر وأشجارها وورودها تبدأ تكتر ثم تتساقط وترجع تاني وتبدأ تاني. وكأن عملية السجود هو إنك ترجع للصفر، ترجع للأصل، ترجع وتبص كده كأنك صفر ما تعرفش أي معلومة تانية، وتبدأ تحمي نفسك، تشيل كل النظارات وتبص من غير أي نظارة عشان تبدأ تفهم. في التوقيت ده هيجي لك الإلهام وهيشتغل البيان عندك. يبقى عشان يشتغل البيان لازم تسجد. وخد المفاجأة دي اللي للأسف ناس كتير قوي ما يعرفوهاش، إن من أسباب ضياع الناس في الآخر وإن هم هيحصل لهم عذاب إن هم كانوا إذا قرئ القرآن لا يسجدون. مش ينزل على الأرض، ده بيتكلم عن القرآن مش آيات السجود، لأنه بياخد القرآن بالفهم القديم، ما بيعملش سجود، ما بيفرمطش ويعيد النظر تاني من الصفر. ده أحد أخطر أسباب الجحيم، تخيل. فلو عايز تعيش النعيم لازم تتعلم تعمل سجود، تتعلم تشيل النظارات، تتعلم تبص كأنك لسه دلوقتي حالا مخلوق ما تعرفش أي حاجة، وفجأة موبايلك رن تن فتحت لقيت رسالة من الإله، قعدت تقرأ كله متفرمط. ساعتها هتصل إلى المعاني الحق اللي هتوصلك للنتيجة الرائعة الحق. يلا بينا كالعادة، غمض عينيك، نفس عميق بهدوء وطلعه بالراحة، وقول نويت أن أتعلم السجود الحق لكي أفعل البيان الحق. نويت أن أعيد قراءة كتابي الذي جاء من ربي بحالة سجود، أعيد قراءته ونواعي أنه جايبهولي أنا بلا وسيط ولا حد في النص. أعيد قراءته عشان أنا مؤمن باليوم الآخر، ومؤمن إني هقابله وحيدا في الآخر، وأنا مشتاق وعندي حالة من الشغف
لأني ساعتها هكون رافع راسي وسعيد وبتكلم من قلبي، وأنا عمال أحكي كل الروائع اللي أنا اكتشفتها وكنت بطبقها لما كنت بقرأ من هذا الكتاب، وهشيل من عيني كل الأكاذيب إنه صعب أو مش هينفع أو مقدرش أو لازم حد يجي يقول لي. أنا هبدأ من اللحظة دي أتدبر لكي أتعلم، مش هستنى أتعلم عشان ينفع أتدبر. أراك بكرة إن شاء الله.